منظومة اليد الميتة، آلة يوم القيامة الروسية التي ستمحو أوروبا من على الخريطة. نهاية العالم ليس فيلما من الخيال، بل خطة روسية قيد التنفيذ. نعم عزيزي المشاهد، نحن لا نتحدث عن قصة خيالية ولا عن أسوأ نهاية للحياة على كوكب الأرض، ولسنا بوقا لنجعل روسيا فزاعة ترعب العالم بأسره. نحن نتحدث عن أحد السيناريوهات والأسلحة التي يضعها بوتين في حسبانه، سيناريو يجعل كوكب الأرض قطعة من الجحيم. لكم أن تتخيلوا أن آلاف الصواريخ العابرة للقارات محملة بعشرات الآلاف من الرؤوس النووية تخرج من باطن الأرض الروسية ومن أعماق البحار، وتتجه إلى فرنسا وألمانيا وبريطانيا والولايات المتحدة وجميع المدن الأمريكية وكل عواصم الدول العربية، وحتى أصدقاء روسيا كالهند والصين وكوريا الشمالية. قنابل ذرية تستهدف كل مدينة مأهولة في العالم. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو تفاصيل وتكتيك اليد الميتة أو آلة يوم القيامة، آخر حرب قد يشهدها البشر. ما هي اليد الميتة؟ هو نظام تحكم آلي صمم بشكل معقد للغاية، بحيث لا يمكن إغلاقه أو تعليق تنشيطه تحت أي ظرف من الظروف حتى من قبل المطورين أنفسهم. تم تفعيل النظام بشكل سري عقب انتصار الحلفاء على دول المحور في الحرب العالمية الثانية، أي خلال الحرب الباردة بين الاتحاد السوفيتي ودول شمال الأطلس. وأعلنت روسيا بشكل صريح في العام 1993 أن نظام اليد الميتة لا يزال قيد الخدمة، وهو حاجة وليس وسيلة، حاجة أساسية لمنع نشوب حرب عالمية ثالثة. للنظام خريطة تضم بنك أهداف دولي، وله صلاحية الوصول لمنصات الصواريخ النووية وإطلاقها وتوجيهها دون أي تدخل بشري. ويبقى النظام خاملا ما دام يتلقى إشارات من مجسات ومستشعرات من الأقمار الصناعية وبعضها تحت الأرض، تفيد بأن الحياة مستمرة في كل من وزارة الدفاع الروسية ومبنى الكرملين ومبنى قيادة الأركان العسكرية. وفي حال انقطعت هذه الإشارات جميعها، يقوم النظام بتنشيط نفسه ويوجه أوامره إلى منصات إطلاق الصواريخ، ويدخل الشفرات اللازمة للتفعيل وأوامر التوجيه. وخلال مدة لا تتجاوز 10 دقائق تكون آلاف الصواريخ النووية تجوب فضاء كوكب الأرض قبل أن تدمر الحضارة القائمة عليه وتجعل منه كوكبا مشعا لا وجود للحياة عليه لمئات وربما لآلاف السنين. باختصار، نظام اليد الميتة هو نظام انتقامي بشكل بحت، يقوم بتدمير الكوكب عندما تفشل روسيا في حماية نفسها أو تخسر أي حرب. نظام ينتقم من الأعداء المنتصرين ومن الأصدقاء المتخاذلين على حد سواء. آلية العمل. في المرحلة الأولى، وعندما يرصد النظام أي هجوم إشعاعي على الأراضي الروسية، يقوم بإحياء نفسه تلقائيا، فيتصل بمراكز القيادة الثلاث وينتظر لمدة 15 دقيقة حتى يحصل على رد بأن مسؤولي مراكز القيادة لا يزالون على قيد الحياة، ويعيد الاتصال 4 مرات بفارق زمني 15 دقيقة. وعندما يتلقى الردود ال4 يعود النظام لحالة الخمول والمراقبة من جديد. في حال لم يحصل النظام على تأكيد بأن القيادة قادرة على الردود واتخاذ القرارات، وأن القدرات العسكرية أصبحت بقيمة 0، يتوجه النظام إلى المرحلة الثانية، حيث يقوم بإرسال رسائل للعاملين في صوامع الصواريخ وقذيفات الصواريخ النووية والغواصات والمستودعات الباطنية بأن نظام اليد الميتة يتحكم في كل شيء من حولهم، ولا يمكنهم بعد تلقي تلك الرسالة اتخاذ أي إجراء أو التحكم بشكل إلكتروني أو فيزيائي بالعتاد الواقع تحت خدمتهم. ردات الفعل. أثار نظام الزناد الآلي مخاوف دول عديدة، على رأسها كانت الولايات المتحدة الأمريكية، فطلبت من روسيا توضيح مدى الثقة بنظامها الآلي، حيث ردت الأخيرة بأن النظام موجود بالفعل، ولكنه لا يدخل الخدمة إلا عند الحاجة الملحة، وله دائرة قرار خاصة تجمع على إدخاله الخدمة في الوضع الخامل، وأن النظام لا يمكن اختراقه بأي شكل من الأشكال، وله شبكة اتصال مغلقة خاصة به، وهو نظام ردع قبل أن يكون نظام هجوم،
فعلى من ينوي مهاجمة روسيا بالأسلحة النووية أن يفكر مرتين قبل اتخاذ أي قرار غبي. بدوره أكد فلاديمير يارينيتش رئيس فريق بريميتير الذي صمم النظام وأدخله الخدمة بأن النظام لا يمكن تضليله ولا يوجد أي احتمالية لوقوع خطأ ما، وعلى فرض أن ذلك الأمر قد حصل وتفعل النظام لسبب من الأسباب، فروسيا هي الوحيدة القادرة على إيقافه على الرغم من عدم القدرة على الدخول إليه، حيث يستخدم النظام مجموعة صواريخ غير قتالية مهمتها تأمين اتصال بين النظام ومنصات إطلاق الصواريخ في حال حصول تشويش إشعاعي. بهذه الحالة روسيا قادرة على تدمير صواريخ الاتصالات في اللحظات الأخيرة قبل إرسال أمر إطلاق الصواريخ النووية. القدرات النووية. تمتلك روسيا فعليا أكثر من 300 ألف صاروخ باليستي وجوال بمدى يتراوح من 1200 كيلومتر وحتى 24 ألف كيلومتر كأكبر ترسانة صاروخية في العالم. تعترف روسيا بامتلاكها 7000 رأس نووي، فيما تفيد مصادر غربية بأن روسيا تمتلك أضعاف هذا العدد وتخفي الأرقام الحقيقية لكونها أحد أطراف معاهدة الحد من انتشار الأسلحة النووية وأسلحة الدمار الشامل. كما طورت روسيا في تسعينيات القرن الماضي قنابل حرارية تضاهي بقدرتها التدميرية القنابل الذرية، لكنها غير إشعاعية، إضافة لامتلاكها عددا من قنابل القيصر الهيدروجينية والتي تبلغ قدرتها نحو 2000 ضعف قنبلة فاتمان التي ألقتها الولايات المتحدة على مدينة ناغازاكي اليابانية قبل استلامها في الحرب العالمية الثانية. هذا كله باستثناء نوايا روسيا في إرسال صواريخ نووية إلى الفضاء يمكن إطلاقها من منصات خارج مدار الأرض ودخول الغلاف الجوي لتضرب أهدافها، مما يعني أن ردع الصواريخ الروسية سيكون أمرا مستحيلا لعدم القدرة على تحديد مسارها أو توقع أماكنها. في الختام، لما توجد الأسلحة النووية؟ لفرد العضلات واستعراض القوة فقط وفرضية نشوب حرب نووية ليست ببعيدة. وقد يغفو أحدنا لدقائق ويستيقظ على خبر سقوط قنبلة نووية على مكان ما من الدول التي تعيش صراعات وحروب، وعلى وجه الخصوص الحروب التي لا غالب فيها ولا مغلوب، والتي قد يلجأ أحد الأطراف لكسب المعركة لصالحه عبر استخدام القنابل النووية. لكن الخبر الأسوأ الذي سيصعق كل سكان الأرض هو لو سقطت إحدى تلك القنابل على العاصمة الروسية موسكو، ودخل نظام اليد الميتة في حالة النشاط التلقائي، حيث ستكون رسالة روسيا الأخيرة للعالم: أنا ومن بعد الطوفان. وأنت عزيزي المشاهد، هل تعتقد أن روسيا أو أي دولة أخرى لها الحق في امتلاك أنظمة الزناد الآلي؟ وبرأيك كيف سيكون مصير العالم لو تفعل النظام الروسي؟